الله أكبر. الله أكبر. الله. يقوم بقصف مواقع تنظيم داعش. الله أكبر. ما راح تقدرون عليهم. لا شباب والله لا كلنا. بس عندنا شيء اضرب.